وبحلقتنا الليلة بتبرون تغطيتنا للحفلات اللي أقيمت احتفالا ببداية العام. ففي لبنان أيضا نصيف زيتون استقبل العام الجديد وشارك متابعينا على الانستغرام بفيديو جمع أحلى اللحظات اللي عاشها بالحفل، وهاللحظات نحن عشناها لايف خلال التصوير. عايد عليكم بالخير وبالصحة وبالعافية، وإن شاء الله يا رب السنة الجاية تعطيكم دائما. أنا الأمية تبعي دائما بقولها الله يبعث الصحة للجميع، الصحة بيطلع من وراها كثير قصص بعدها، فبتمنى لكم الخير وإن شاء الله هيك نكون دائما على قدر المستوى وفوق المستوى. الجمهور وصف أداء نصيف بهالليلة. معاهم وتفاعل معاهم وأيضا تصور. والملفت ليلتها أن نصيف استخدم مايك باللون الأزرق صمم خصيصا له. وهالحفل الناجح توج نجاحات عديدة حققها نصيف خلال عام 2022، وهو شاركنا بوحدة منها. بالأحلام كانت منيحة، كانت محطة حلوة، بس هذا بعول على اللي جاي أكثر بعد، يعني اللي جاي بعد أحلى. ضمن القادم نصيف بيكرر التعاون مع مخرج كليب الأحلام إلي فهد، فسوا صوروا أغنية بعنوان كراميلا. كليب مهضوم، كليب فريش، كليب هيك ألوان حلوة إن شاء الله العالم تحب، في طبيعية، في حقيقة هيك شوي مهضوم يعني. بعد قليل ما علاقة أصالة بأغنية عفروتو؟ كل حاجة ما كانتش زي ما أصالة قالت نص حالة. عطرك قطع رزق الورد يا العطرك انت جنة، شميتك بأول نفس ولي مصيبة صفن. رسالة حب من قلب أحلام إلى قلب العراق، هالشعار حمل ألبوم رزق الورد اللي طرحته أمس أحلام من خلال 6 أغاني، ومن بين هال6 أغاني 3 أعمال حملت كلمات محمد الواصف، وهم رزق الورد، تعال نعوف، وما حد يعرف أخبارك، اللي تولى العمل على ألحانهم علي صابر. ما حد يعرف أخبارك وينك يا ضوء الدنيا، أخبار الهوى انقطعت من انت قطعت بيا، العايف وراك انسان حبك موت، عفتني شلون انت بيج حالة. اما وياك وياك وحظي، فتولى ميثم علاء الدين تلحينهم. حظي جيب لي ناس يذكروني بحبيبي، وظل ساكت ومقهور على حظي ونصيبي. حظي طبيعي ألبوم عراقي يحمل أغنية خاصة للعراق، وهذا اللي سوته أحلام، فهي قدمت أغنية بعنوان وجه بغداد من كلمات قصي عيسى وألحان علي صابر. حبي لك بالفطرة حب مستحيل تفسرة، هل الغرامة كنت مين تقريبا انت في دمي يا ابو الحضارة. نحبك